سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. دعواتي لكم جميعا بالسعادة والتوفيق والنجاح، اللهم آمين. سوف نتعلم اليوم رسم مجموعة من عناصر الطبيعة إن شاء الله تعالى. نشاهد مع بعضنا كيفية الإنشاء من البداية للنهاية والخطوات والمراحل. نشاهد دمج السماء بشكل سهل وبسيط. نشاهد كيفية رسم الأشجار والنباتات وأوراق النباتات المختلفة، المجسمات زي الكراسي والترابيزة اللي أمامنا دي، والسور اللي هيترسم بشكل رائع، حجارة، مبني بالحجارة، وكيفية إظهار مجسمات هذه الحجارة. شفت الفرشة الكبيرة دي بتنهي معانا المساحات الكبيرة بشكل سهل. يعني الفرشة المناسبة للمساحة المناسبة ده بيريحك وبينهي معاك حشو المساحة بشكل سريع وسهل بدون ملل. والمساحات الصغيرة بنستعمل فيها الفرش الصغيرة. بدأنا السماء باللون السماوي، والآن لاحظ معايا كيفية تدريج الألوان والخروج بالإضاءة من بؤرة الإضاءة وبقعة الإضاءة للخارج، مرحلة بعد مرحلة، أبيض وبعد كده الأصفر وبعد كده لون برتقالي خفيف، بعد كده الكشمير، وبعد كده بنبدأ ندمج الألوان في بعضها وهي لسه طرية لم تجف. وطبعا كل لون اتحط بيحافظ على مكانه. بالأبيض بنبدأ نزود الإضاءة في الجزئية اللي في الوسط، اللي هي يعني فيها مصدر الإضاءة، وهتدمج الألوان مع بعضها. الألوان الباردة، اللون السماوي، مع الألوان الحارة اللي وضعناها في الأسفل، تدمج هكذا. دمج السماء لم نهتم به بشكل كبير لأن جزئية كبيرة هتكون مغطاة بالبراجولة اللي هنرسمها وفروع الشجر اللي هتغطي السماء دي. ولكن الجزئية اللي تحت، الجزئية المضيئة مكان الشمس، هي دي اللي هتكون ظاهرة نوعا ما. لاحظ معايا هذه الجزئية المهمة، الإضاءة اللي هي في المنتصف، انعكاس الشمس في المياه. وضعنا لون فاتح، اللون البصلي الفاتح، والآن وضعنا شفت الأصفر، وبعد كده البرتقالي أو الكشميري، ودمجنا الألوان بهذا الشكل علشان تدينا انعكاس الإضاءة في المياه. ولسه طبعا الجزئية اللي في الوسط دي هنزودها إضاءة بلون فاتح جدا، وهنقوم بضربات عرضية تعبر عن اهتزاز المياه. لاحظ معايا وشاهد. هذا الضربات العرضية اهتزاز المياه. وهنزود الأبيض شوية أيضا في المنتصف، فيعطينا لألأة المياه مع انعكاس الشمس فيها بشكل رائع. تابع معايا كيفية تدريج الألوان وخروجنا من الضوء للظل ومن الظل للضوء بهذه المراحل. يعني مراحل واضحة وسهلة. لو نفذت هذا على أرض الواقع إن شاء الله هتطلع معاك نتائج رائعة.
مع يعني درجات الألوان اللي أمامنا وتداخلها مع بعض مدية شكل رائع ما شاء الله. الآن هنبدأ ننشئ النباتات اللي هي يعني على البرجولة من فوق من أعلى، بننشئها الأول وبعد كده ندي عيدان الخشب أو سيقان الخشب اللي هي يعني هتشكل في الآخر سقف البرجولة دي، ولكن بنرسم النباتات الأول، لأن عوارض الخشب اللي هنرسمها هتكون تحت النباتات دي، فبنرسم الأبعد الأول. وضعنا كتلة النباتات ودرجات، طبعا النباتات درجات كثيرة جدا. الأخضر، أسرة الأخضر أسرة كبيرة ودرجات كثيرة جدا، آلاف الدرجات بدون مبالغة. يعني معانا يعني شفت اللون الأخضر الزيتي اللي على اليمين، والأخضر التاني اللي هو فيه الأزرق الزيادة اللي على الشمال، ودرجات كثيرة جدا. بنختار الدرجات المناسبة وطبعا انت لما تكون شغال من منظر امامك بتشوف الدرجات اللي موجودة وتبدأ تطبقها على أرض الواقع. وبالنسبة لدرجات الألوان واستخراج هذه الدرجات وكيفية استخراجها وخلطها، درجات الألوان تكلمنا في السابق كثيرا عن درجات الألوان، وفي فيديوهات بالتفصيل عن دائرة الألوان وكيفية إنشاء أي لون من الألوان الأربعة الأساسية: الأصفر والأبيض والأحمر والأزرق. اللي حابب يرجع للفيديوهات السابقة، دائرة الألوان، درس عن دائرة الألوان، وفي الحقيقة أكثر من درس، وبنوضح بالتفصيل كيفية إنشاء أي لون، سواء كانت أسرة الأخضرات أو أسرة الرصاصيات وأيضا أسرة البنيات. الأسر الثلاثة المشهورين، درجات آلاف الدرجات من خلال الألوان الأربعة. بضربات كما نشاهد ضربات الفرشاة، وبندي ألوان مبدئية، وبعد أن تجف هذه الألوان هنبدأ نعطي الأغصان وتفاصيل الأغصان بأخضر أفتح، الإضاءة يعني أخضر فاتح وأخضر غامق، هندي به الظلال. هتظهر هذه النباتات بشكل رائع إن شاء الله. ونفس الكلام بالنسبة للسور اللي أمامنا والأعمدة اللي هتكون شايلة البراجولة، بندي ألوان مبدئية وهندي عليها التفاصيل، هنرسم التفاصيل بعد قليل إن شاء الله. والأرضية بقطعة من القماش، شفنا الطريقة دي قبل كده مع بعض، طريقة سهلة بندي بها المساحات الكبيرة بشكل سهل كما نشاهد. تلوينة سريعة للأرضية ونبدأ ندي التفاصيل اللي هي الظلال والأضواء. جنب السور بيكون الأرضية مظللة هكذا، والكراسي دي هيكون لها ظل، والترابيزة هيكون لها ظل من نفس اللون، والأماكن الأخرى تظل مضيئة. ده
هيحدث شكل رائع الآخر في النهاية بإذن الله تعالى. بندي الظلال الأول والأضواء على الأرضية قبل ما ندي التفاصيل، قبل رسم التفاصيل، تفاصيل الأرض. الأرض هيكون فيها تفاصيل إيه؟ البلاط ومجسمات البلاط، فدي تفاصيل. قبل ما ندي التفاصيل دي لازم ندي الظلال الأول، أماكن المظللة والأماكن المضيئة زي ما احنا شايفين، ونبدأ ندي عليها التفاصيل اللي هي تقسيمة البلاط. لأن لو خلينا الظلال الآخر هنضيع بعض التفاصيل، لكن التفاصيل بتوضع بعد الظلال، ودي معلومة مهمة جدا. الأماكن المضيئة مضيئة والأماكن المظللة مظللة، وبعد كده ندي التفاصيل زي بالظبط اللي احنا بنعمله في النباتات الآن. مفيش تفاصيل في هذه النباتات، بنضع أولا الأضواء والظلال زي ما احنا شايفين، وبعد كده بنبدأ ندي ونرسم التفاصيل. والتفاصيل بتكون يعني ايه، بنزود الإضاءة في بعض الأماكن وبنقللها في بعض الأماكن حسب البعد والقرب من مصدر الضوء، وحسب الأماكن العميقة والأماكن اللي هي مرتفعة ومعرضة للضوء. بدأنا في وضع التفاصيل بالفعل بالنسبة للنباتات، ضربات ضوئية لأغصان النباتات. ولكن المهم إن احنا كلما ذهبنا ناحية الأطراف كانت الإضاءة أعلى واللون بشكل فاتح مضيء، وكلما اتجهنا للعمق كلما كانت الضربات الإضاءة فيها أقل، فيحدث لنا التباين المطلوب كما نشاهد الآن. الأطراف نبدأ نهتم بيها، الضربات بتكون أدق، وألسنة النباتات بشكل واضح أكتر، نهتم بيه أكتر في الأطراف، لأن خلاص بدأنا في التفاصيل. كان الأول وضعنا كتل ألوان، ولكن المهم أن توضع الكتل يعني ضوء وظل، يعني كتل فيها أماكن باللون الداكن الغامق وأماكن باللون الفاتح، هو ده معنى الضوء والظل. والتفاصيل بناء عليه الأماكن اللي هي الفاتحة المضيئة بندي عليها تفاصيل بلون مضيء أيضا، والأماكن المظلمة والمظللة بنقلل فيها الإضاءة يعني بشكل مناسب لكل جزئية. ظهرت معانا الأوراق، وفي الآخر شكلت معانا درجة رائعة من اللون الأخضر. والآن نبدأ ندي الحوامل أو العروق الخشبية على البراجولة بالشكل العرضي. العروق البعيدة حجمها صغير وقريبة من بعضها، وكلما اقتربنا كلما كان الحجم أكبر والمسافات تبتعد. كلما اقتربنا المسافات تبتعد والحجم بيكون أكبر.
بندي لون مناسب، والآخر بنديله الظل، ولو حبيت تدي أضواء عليه تدي تفاصيل، ولكن بتبدأ باللون المبدئي هكذا. اللون المبدئي هكذا، وبعد كده التفاصيل عليه. باللون البني بندي الظل، لاحظوا معايا. وطبعا النباتات اللي في الأعلى دي هينزل منها أوراق متخللة من بين هذه العروق. بعد ما نخلص العروق هندي لسه تفاصيل للأوراق، لكن تعالوا نروح ندي تفاصيل العمودين الكبار اللي شايلين البراجول. العمودين الكبار دول هنقسمهم طوب حجارة مبنيين بالحجارة هكذا. نقسم مساحات الحجارة، وبعد كده ندي تفاصيل كل حجر لوحده. الأحجار دي هنخليها مجسمة، كل حجر بنديله تفاصيله لوحده. تلاحظ إننا من كل حجر من ناحية الأعلى ومن ناحية الشمال بندي إضاءة، أما من أسفل ومن ناحية اليمين بندي ظل. وبنزود الإضاءة في المجسم ناحية الشمس هكذا، والحجارة نفسها بتاخد أيضا إضاءة من الشمال وظل من اليمين. طبعا الحجارة دي نقترب، هذا كل حجر لوحده. بنزود الظل في الأعماق بشكل أكبر شوية هكذا. تظهر معاك الحجارة بهذا الشكل، وهتبان أكتر. يعني الكلمتين دول هيبان في الحجارة اللي في السور اللي تحت. بنقسم أيضا السور لمساحات، كل حجر لوحده. وبعد كده بدأنا ندي ظل من تحت، كل حجر من تحت من على اليمين. أما الإضاءة من فوق ومن على الشمال هكذا. فبيظهر مجسم معاك في الحال بهذه الطريقة، ظل وضوء. الإضاءة من الشمال والظل من اليمين، وكل الحجارة بتاخد بنفس الشكل. تظهر معك هذه الحجارة، وحتى الحجارة اللي في الأرضية هتقسم أيضا مساحتها، وبنفس الطريقة عملنا. ونرجع للنباتات والأوراق اللي هي نازلة على العروق ومتخللة بين هذه العروق كي تعطينا المصداقية والواقعية. النباتات القريبة أوراقها واضحة وحجمها أكبر، في حين أن النباتات البعيدة ألوانها باهتة والأوراق ليست فيها تفاصيل واضحة دليل على بعدها. دي كانت أوراق وأغصان النباتات اللي على البرجل. تعالوا نشوف النباتات اللي تحت دي. هتكون فيها مجموعة ورد رائعة بضربات سريعة جدا،
سوف تظهر أمامنا إن شاء الله. الورد بلون أحمر، هكذا، وبلون أحمر أفتح شوية. بنبدأ ندي تفاصيل هذه الورود بشكل سريع، وبعد كده نرسم الأوراق. الإضاءة بدأنا ندي الإضاءة تفاصيل الورد. تلاحظ أننا لم نضع باللون الأبيض، ولكن الإضاءة من جنس لون الوردة نفسها بالأحمر الأفتح المضيء، نعطي هذه التفاصيل. وطبعا في الآخر هتكون الأوراق باللون الأخضر الفاتح. هكذا. ثم ننتقل للنباتات اللي فوق دي، ندي بعض التفاصيل أيضا، والفروع الممتدة هنا وهنا، ولكن بضربات بشكل أدق وتفاصيل أدق بالنسبة للأطراف والأجزاء المتخللة من بين العروق. والقريب بتكون تفاصيله أوضح وألوانه أقوى. باللون الزيتي الغامق نضع البداية، وبعد كده باللون الأخضر الفاتح ضربات الأغصان تظهر هكذا. طبعا نشوف الكراسي بسرعة وكيفية إنشائها بلون مناسب، لون عسلي بني فاتح. بنضع يعني مجسم الكرسي نفسه، وبعد العسلي ده هنضع الظلال في الأماكن العميقة بشكل سريع. هكذا يحدث التباين وبتظهر التفاصيل بشكل أكبر. ولسه هنضع على الكرسي بإضاءة في الحروف المرتفعة، هيظهر بشكل أكبر أيضا. ولكن هي الفلسفة واحدة، نضع ألوان مبدئية وبعد كده ضربات الظل وضربات الإضاءة، ولكن لابد أن تكون من جنس اللون. تظليل الضوء والظل من جنس اللون اللي انت لون العنصر. ودي المخدتين أو الشلتة والمخدة بشكل سريع، لون مناسب أيضا. وده المجسم. ثم بعد ذلك وضع الإضاءة وبروزة الشغل واللمسات المطلوبة هكذا. والكرسي التاني اتعمل بنفس الشكل، وأدي الترابيزة بتاخد ظلالها. لنذهب بعد ذلك لفازة الورد دي، شوفها معايا، أو جسرية الورد. ده جسر الظل بين الأرض والجسرية، ومجسم الجسرية. وباللون الزيتي الداكن وضعنا أساس النباتات، وبلون زيتي أفتح مضيء أكتر وضعنا الأوراق. ونبدأ الأطراف نديلها باللون الأخضر الظاهر شوية، يعني نظهر الأخضر بشكل
أعلى شوية مع اللون الزيتي ده. هنرجع للنباتات دي تاني، ولكن بعد ما ندي بعض الظلال، وظلال هذه القصرية على الأرض هكذا، انطلاقا من جسر الظل اللي هو الخط الفاصل بين القصرية والأرض. وأدي الورود بشكل سريع، نفس الكلام، لون أحمر مناسب، وبلون أو لون وردي مناسب، ولون وردي أفتح ومضيء أكتر شوية. بندي ضربات التفاصيل وكأنها أوراق الوردة. ونرجع ندي تاني بعد كده الأوراق باللون الأخضر اللي هو ظاهر شوية. ظهرت معانا هذه القصرية بهذا الشكل الرائع. لتنتهي هذه الرحلة، يا رب نكون استفدنا واستمتعنا في هذه الدقائق. وفي الختام دعوتي لكم جميعا بالتيسير والنجاح والتوفيق، اللهم آمين. وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم وكي نستمر، وعلى أمل لقاء ومنظر جديد ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.